في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. أسأل الله أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم في هذه الدقائق عن خلق الإنسان والقضاء والقدر وحسن الخاتمة. هي وردت في حديث، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحسن لنا ولكم الخاتمة. أولا، الله ذكر خلق الإنسان في القرآن كثير، وذكر أطوارها السبعة وكررها كثير في القرآن. وهذه الأطوار أيها الكرام ذكرها سبحانه وتعالى لحكم كثيرة جدا، وأيضا وردت في السنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله سبحانه وتعالى لا يجمع أحدكم في بطن أمه، لا يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوم نطفة، ثم 40 يوم علقة، ثم 40 يوم مضغة. تكرر هذا في القرآن. يعني السؤال هنا، ليش تكرر الكلام هذا؟ أولا، الحكم كثيرة أبرزها 4. أولا، إن الله ذكر البداءة للإنسان وكيف خلقه من تراب، ثم من نطفة، ثم من علقة، ثم من مضغة، ثم عظام، ثم كسر عظام لحم. ليش ذكرها؟ قالوا بين خلقه من العدم، وأنه قادر على إعادته بعد الفناء. لأن فيه ناس في القرآن نقرأهم يقولون: وما أظن الساعة قائمة، أإذا ضللنا في الأرض، يعني أصبحنا تراب، هإنا لفي خلق جديد. قل الذي فطركم أول مرة. هم يقولون كيف يعيدنا؟ قل الذي فطركم أول مرة. اللي خلقكم أول مرة قادر يعيدكم مرة ثانية. ثم في سبحان الله في سورة غافر من الأدلة البعث: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. الكون هذا اللي تشوفه الكبير هذا العظيم اللي خلقه الله، من خلق السماوات والأرض؟ يقولون الله. طيب اللي خلق الكون هذا أكبر، هو أعظم، الكون العظيم هذا أكبر ولا الناس؟ كيف يعجزها الله سبحانه وتعالى إعادة الإنسان بعد خلقه؟ هذا الدليل الأول. الدليل الثاني أيها الكرام، والفائدة الثانية، إن الله سبحانه وتعالى بيّن خلقنا وذكر وكرر ذلك، أنه أيضا إن الإنسان ما يتكبر على عبادة الله. يقول: خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. خلق من ماء مهين وإذا هو يجادل ويتكبر ويرفض أنه يسجد لله ويتكبر على عبادة الله ويتكبر على طاعته. فهذا الدليل الثاني. إذا عرف الإنسان أصله، لأن واحد من العلماء جاء رجل متكبر قال: يا ابن الحلال أنت ما عرفتني؟ قال: لا عرفتك. قال: من أنا؟ قال: أنت أولك نطفة وآخرك جيفة وتحمل بين بطنك بين جنبيك العذرة. هذا حقيقتك. أنت في بدايتك من ماء مهين، وفي نهاية تصبح جيفة، وأكرمكم الله والملائكة يصبح الإنسان جيفة في الأرض ويأكل الدود ويصبح تراب. وش أنت يا ابن الحلال؟ هذه الثانية. الثالثة، إن الله ذكر خلق الإنسان وكرر هذا الكلام من أجل ماذا؟ من أجل، قالوا هو من أدلة وجود الله. خلق الإنسان دليل على وجود الله. يقول الله سبحانه وتعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أنتم خلقتوا أنفسكم؟ أنتم وجدتم من غير خالق أو لكم خالق؟ هذا يسمونه في أصول الفقه السبر والتقسيم. السبر والتقسيم احتمالات ثلاثة، واحد منها صحيح. أنت خلقت نفسك؟ لا.
أنت وجدت من غير خالق؟ لا. أنت وجدت بخالق؟ نعم. هي كذا، لابد واحد من الاحتمالات الثلاثة. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. فهذه الأدلة من أدلة وجود الله سبحانه وتعالى، اللي خلق الإنسان، إن الإنسان الله سبحانه وتعالى ذكر خلقه ليبين وجود الخالق. أيضا من الحكم صدق الرسول. شوف كيف في بداية الحديث قال حدثنا الصادق المصدوق إن أحدكم لا يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوم نطفة ثم علقة مثل ذلك، يعني 40 يوم ثانية، هذه 80، ثم يصبح مضغة مثل ذلك 40 120، ثم ينفخ فيه الروح. هذا الكلام كلام من؟ كلام النبي صلى الله عليه وسلم. والعجيب يا جماعة إنه سيذكر الآن نهاية الحديث وسيذكر حسن خاتمته، سيذكرها الحديث هذا اللي سمعتموه. فبالنسبة للأدلة على وجود على صدق الرسول، هذه الكلام الأدلة الكونية والشرعية اللي في النفس وفي الكون، يقول الله سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. إيش هو الحق؟ الضمير على القرآن، هذا القرآن اللي جابه الرسول صلى الله عليه وسلم وذكر فيه خلق الإنسان وخلق الكون وخلق المخلوقات وكيف ذكرها الله سبحانه وتعالى في القرآن. فهي تدل على صدق الرسول. يقول وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي الأرض آيات للموقنين. فهذه الأدلة اللي نسمعها هي أدلة إيش؟ خلق الإنسان. الآن اللي سمعتم الآن ذكر أن خلق من نطفة ثم علقة ثم مضغة. طبعا هي 7 أطوار. الطور الأول التراب، وهذا آدم عليه السلام. بالنسبة لأولاده انتقلوا للسلالة للماء، الطور انتقلوا لسلالة من ماء مهين، ينتقلون جيل بعد جيل. الثالثة اللي هي العلقة، المضغة، الخامسة العظام، السادسة اللي هي كسل عظام لحم. العجيب إن يذكر بعدها قال ثم ينفخ فيه الروح. قبل ما ينفخ فيه الروح ميت، هو ميت. متى يصبح حي؟ لما ينفخ فيه الروح، يسمع، يبصر، ويتكلم، وينبض قلبه. وهذا الجنين إذا نفخ فيه الروح هو يتحرك في بطن أمه، ينقلب. وسبحان الله إذا سجد الواحد يقول سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره. الله ليش شق لك هذه الأشياء كلها وأنت في بطن أمك؟ تصور إنسان. فإذا نفخ فيه الروح بعد 4 أشهر سبحان الله يصبح آدمي ويصبح إنسان، ويصبح عنده الحواس هذه كلها، السمع، البصر، القلب، اليد، الرجل، ويبدأ هو سبحان الله يكون يتطور قليل قليل. العجيب أن الروح هذه إذا نفخت في الجنين إن لها خروجين. الخروج الأول عند النوم، والخروج الثاني عند الموت. فأما النوم هو موتة صغرى، إذا نام الإنسان واستغرق في النوم، لو تسحبه برجله، لو تلفظ الباب، لو تصيح بأعلى صوتك بعضهم ما يصحى إذا استغرق في النوم. والروح تخرج من جسده وتسجد تحت العرش. وسبحان الله هذه الروح إذا خرجت يبقى لها شعاع. فكما قال علي لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى علي بن أبي طالب ووجدهم نيام، فكأنه عاتبهم، فقال علي إن أنفسنا بيد الله، إن شاء أرسلها وإن شاء تركها. يعني إذا كان الإنسان نفسك بيد الله وأنت نايم، إن شاء ردها لك وإن شاء أمسكها عنده سبحانه وتعالى. الروح هذه، فالروح يقول الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها
فيمسك التي قضى عليها الموت. بعضهم يرقد مع ترجع له الروح، وبعضهم ترجع له الروح. الروح هذه إذا نمت خرجت روحك من جسدك ويبقى لها شعاع، لأن الدليل عليها النفس، وانت نايم تتنفس، وجميع جوارحك تتعطل كلها، سمعك، بصرك، قلبك، كلها تتهدى، يعني كلها تسكن، ما عاد شيء، إلى أن ترجع لك الروح كامل، تصحى ويرجع لك البصر، تشوف بعد ما كنت إيش وانت نايم ما تشوف ولا تسمع ولا تعي بمن حولك، خصوصا إذا استغرق الإنسان في النوم. والله بعضهم يضربونه ما يصحى، إذا هو متعب في كذا ما يصحى. فسبحان الله أيها الكرام، الروح هذه أحيانا ترجع بسبب واحد يزعجك، واحد يلفظ لك الباب، واحد يتسولف عندك بصوت عالي جدا تصحى. وأحيانا أنت تصحى بدون سبب، وأنت نايم تجد نفسك فجأة كذا تصحى من النوم، الساعة 2 ليلا، 3، 4 في آخر الليل، تجدك تصحى بدون أي سبب. ففي الحديث من تعار من الليل، يعني قام وانقلب في الفراش فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. 6، لابد تجيب 6 كلمات، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، بعدين سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا. قال إن دعا استجاب الله دعاءه، وإن قام يصلي قبل الله صلاته إذا قام. وهذه فرصة، أحيانا الإنسان قد لا يستغل الفرصة هذه. الفرصة هذه لما تعاد لك الروح وأثناء النوم في آخر الليل ودعوت الله بما شئت، عندك مشكلة، عندك هم، عندك مرض، شوف الدعاء هذا الشهير يا جماعة: ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، يعني معنى تقدس اسمك ربنا الله في السماء، ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك. هذا دعاء بأسماء كلها، لأنه جاء مفرد، وهذا يشمل جميع الأسماء كلها. تقدس اسمك يعني تقدست أسماء كلها من كل عيب ونقص، يعني طهرت ما فيها عيوب، صفاته وأسماءه. أمرك في السماء والأرض، يعني أمرك نافذ في السماء والأرض، ورحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. الرحمة رحمتين، في رحمة صفة وفي رحمة مخلوقة. أنت تطلب منها الرحمة المخلوقة، إنه ينزل عليك رحمة. اللهم اغفر لنا حوبنا وخطايانا. الحوب هنا كبائر الذنوب، والخطايا الصغائر، لأنها جاءت مع بعض، يعني اغفر لي جميع الكبائر واغفر لي جميع الصغائر، اغفر لي ذنوبي كلها، أنت رب الطيبين. اللي هي أنت رب الطيبين يعني الأنبياء والمؤمنين الصالحين. أنت ربي، اللهم أنزل علينا رحمة من رحماتك وشفاء من شفائك. شفت ما أحسن الدعاء هذا؟ يقول لك العلماء في الدعاء هذا إنه شمل جميع أنواع التوسل كلها. الدعاء هذا سمعتموه؟ شمل جميع أنواع التوسل كلها، وتطلب من الله رحمة خاصة ينزلها عليك، وينزل عليك شفاء من شفائه ورحمة من رحماتك. رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. طلبت في البداية أن الله يغفر ذنوبك كلها، طلبت أن الله سبحانه وتعالى ينزل عليك رحمة من رحماته وشفاء من شفائه. شوف لو تعاريت من الليل وقلت الكلمات هذه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن دعوت استجاب الله دعاءك. جيب هذا الدعاء. أنت مريض، عندك مشكلة، ادعو الله، ادعو الله ينزل عليك رحمة، ما هو شرط شفاء. انزل علينا رحمة من عندك، آتني من لدنك رحمة، هيئ لي من أمري رشد. اطلب من الله الرزق. انت قم في الليل، إذا وفقت أول ما تصحى في الليل
بس ما تجي ترقد الساعة 1 من الليل تبغى تصحى، ما تستطيع، لا ترقد مبكر بعد العشاء، تترك السهر والأشياء هذه. إذا نمت مبكر يجي الساعة 1 من الليل، 2 من الليل، 3 من تصحى، تجد نفسك أول ما تصحى من النوم ادعو الله بالدعوات هذه، قدم أمام دعائك التسبيح والتهليل والتكبير، ثم ادعو الله إن الله وفق، قم صل. ما ترى هذه ذا خير كبير، خير كبير، لأن الإنسان كسلان وتعبان وشيء من هذا، هذه فرصة عظيمة. بالنسبة للخروج الثاني، خروج الروح، الخروج الثاني عند الموت. الآن قلنا إن إذا نفخت في الروح في الجنين هذا يسمع، يبصر، يتكلم، ينبض قلبه، تتحرك رجله، تتحرك يده. طيب إذا مات تتعطل جميع الجوارح ذي كلها، لا عاد قلب ينبض، ولا عاد سمع يسمع، ولا بصر يبصر، ولا يد تتحرك، ولا شيء، يصبح كوم لحم. وخلاص هو قال أنت بالروح لا بالجسم إنسان. هذا الإنسان هو روح، هو أصلا في الروح، روح الكلام على الروح هذه. ومن هنا سبحان الله أيها الكرام، الروح هذه هي سر الإنسان، إذا دخلت في جسده يصبح حي، إذا خرجت من جسده يصبح ميت. وهذه الروح إذا خرجت ما عاد ترجع إلا يوم القيامة لما ينفخ النافخ. فإذا نفخ في الصور ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. والله سبحانه وتعالى يصف هذا: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب. ينتقل الناس في المرحلة هذه للخروج من القبور للحساب. نرجع للحديث ونقول إن إذا نفخ فيك الروح، وقلنا إنها لها خروجين عند النوم وعند الموت. الآن هو لا زال في الجنين نفخ فيه الروح، لأن فيه ملائكة موكلين بالأرحام، يؤمر بكتب 4 كلمات. الملك هذا اللي نفخ في الجنين في بطن أمه يؤمر بكتب 4 كلمات عن هذا الإنسان، عن أجله ورزقه وعمله وشقي هو أو سعيد. عاد باقي ما قد درج، باقي لا زال في بطن أمه مكشوف. الملائكة الكلام هذا اللي أخذوه يأخذونه من اللوح المحفوظ، كل واحد منا كل قول قلته مكتوب في اللوح، وكل عمل عملته مكتوب في اللوح. ولذلك إن شاء الله إذا قدر الله في الأسبوع القادم، لا الأسبوع القادم إذا ما هي، لأن ثاني أسبوع ما هي في محاضرة، اللي بعده نتكلم عن النقطة هذه، إن الله سبحانه وتعالى يقبض قبضتين، قبضة من الأرض قبضتين، قال هؤلاء للجنة وبعمل أهل الجنة يعملون، والقبضة الثانية قال هؤلاء للنار وبعمل أهل النار يعملون. ونشرح إيش سر القدر، فين كيف الله سبحانه وتعالى، هذا علم الله سابق فينا، يعلم كل قول نقوله قبل خلق السماء وقبل خلق الأرض وقبل خلق الجنة وقبل خلق النار وقبل خلق آدم، مكتوب عن كل واحد منا هذه الكلمات ال4: رزقك وأجلك وعملك، وأنت شقي وأنت سعيد، لأن الله علم اختيار كل واحد فينا إيش يختار في الدنيا. هو بيجي طايع، هو بيجي مؤمن، هو بيجي عاصي، هو بيجي كافر، عرف كل شيء قبل خلقنا وقبل خلق الكون كله، وحتى عرف اختيارك أنت من تزوج وفين تاكل
ولهذا يقول وما من دابة في الأرض إلا على الله إيش رزقها، ويعلم مستقرها ومستودعها، فين تعيش وفين تموت وفين تدفن. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. تدري ايش تسوي بكرة؟ ما تدري. حتى تقول بكرة بروح الخميس، إذا ما قلت إن شاء الله يمكن ما تروح، إذا ما علقت ما علقت على المشيئة. كان فيه واحد يقولون إنه رايح السوق وقالوا فين رايح؟ قال والله أنا بروح السوق هذا اشتري لي ثور. قال قول إن شاء الله. قال ليش أقول إن شاء الله؟ 10,000 في جيبي، هو أنا رايح السوق ذا الحين. ودخل السوق، سرق واحد من الناس وهو في السوق، سرق 10. أيوة، وهو سبحان الله سبحان الله بعدها كل ما قالوا قدوا يقول إن شاء الله في الرايحة وفي الجاية وفي كل شيء إن شاء الله. طلع له درس 10 دي لما طارت منه طار له قلبه. وكان يقول ليش أقول إن شاء الله؟ الله سبحانه وتعالى يؤدب الواحد أحيانا يعطيه درس، لكن إيش درس قاسي جدا. طار ولا عاد كان يقول كلمة اللي يقول إن شاء الله يعني بحول الله وقوته. ما تقدر أنت يا عبد الله، وش أنت؟ على كل حال أيها الأحبة الكرام، الآن الله سبحانه وتعالى قدر المقادير وعلقها بأسبابها. هذا فلان من الناس يجي له ولد، الله سبحانه وتعالى كاتب للرجال هذا ولد، لكن لابد من إيش؟ من السبب، لابد يتزوج. كان يقولون واحد يقول يا شيخ ادعي لي. قال ايش تبغى؟ قال ادعي لي ان الله يرزقني ولد. قال الله يرزقك ولد، انت قد تزوجت؟ قال لا، انا من يجيك ولد؟ لابد تتزوج اول، تبذل السبب، لان القدر معلق بالسبب. وايضا ايها الكرام، فلان من الناس مات مقتول، هذا قدر انه يموت مقتول، لكن اللي قتله يأثم. يعني السبب هذا قد تأثم فيه وقد تثاب عليه. أنت إذا تسببت لأن يكون فلان طايع تثاب، فلان عصى، فلان جاب جناية. المهم أن سبحان الله أيها الكرام علق الله القدر بأسبابها هذه الأشياء. وفي أشياء يجيبها الله بدون سبب. خلق آدم بدون أب ولا أم، خلقه من تراب كذا. خلق حواء من ضلع آدم، وخلق عيسى بن مريم بدون أب. الله قادر في أشياء يخلقها بدون أسباب، وفي أشياء علقها بأسبابها. ففي مثلا أنت الآن هنا تبغى ولد، لابد تتزوج، وبعدين أنت إذا تزوجت ممكن يجي لك ولد وممكن ما يجي لك ولد. يمكن تقعد 20 سنة. والله كنا اليوم نسولف في واحد، امرأة ذكروها قالوا فلانة من الناس جاء لها ولد بعد 15 سنة من الزواج، ويا رب يا رب يا رب. فالسبب ما على كل حال ينفع. تشرب العلاج ممكن تنتفع به وممكن ما تستفيد به. الأسباب نعم، الأسباب كلها إذا اجتمعت قد لا تنفع، لأنها كلها قال بإذن الله. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. كل الأسباب خيرها وشرها ما تنفع إلا إذا أذن الله، لأن النتائج بيده. ختاما، الآن يا جماعة تصورنا إن الله قد كتب عنا كل شيء لأن علمه سابق فينا، وعلمنا أيضا إن الله علم باختيارنا قبل ما نختار. عرف كل واحد إيش يأخذ وفين يتزوج وفين يأكل وفين يسكن وفين يموت، وكل شيء مكتوب عنك من قبل خلق الكون ب50,000 سنة، علشان تعرف إن الله عدل. وإن شاء الله الكلام هذا يحتاج إلى كلام فيه زيادة تفصيل علشان تكتمل الصورة كاملة. إن شاء الله في الحديث الثاني نتكلم عنه بإذن الله. بقينا الآن في حسن الخاتمة. الله يختم لنا ولكم بخير، الله يختم لنا بخير. قال فوالذي نفسي بيده إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع،
فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، والعكس، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيدخل فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. ولهذا ورد في الحديث الأعمال بالخواتيم، أن أستودعك ديني وأستودعك أمانتي وأستودعك خواتيم أعمالي. اجعل خير عمري آخره، وخير عملي خواتمه، وخير أيامي يوم ألقاك. لابد من الدعاء هذا دعاء مهم جدا. اجعل خير عمري آخره، وخير عملي خواتمه، وخير أيامي يوم ألقاك. طيب الآن في استشكال، يعني معنى ذلك إن الله يوفق الفاجر ويخذل المؤمن التقي؟ لا، ما هي كذا. هذا يعمل بعمل الجنة ما بقى إلا ذراع بعدين يختم الله. هذا عنده دسيسة سوء، وهذا عنده خبية خير. الخبايا هي أهم شيء. السراير، سريره داخل الإنسان، عندك شيء معصية مصر عليها، تعصى الله بها، تصر عليها، فقد يختم الله لك بها. والآخر عنده خبية خير، هو عنده خير لكن الناس ما يشوفونها، وهذاك عنده خير بس عنده دسيسة شر. شوفوا أضرب لكم مثال، وترى الأمثلة كثيرة لكن ما في مجال ذكرها. الشيطان كان عابد وزاهد وراكع وساجد، ورفع للسماء لكثرة تسبيحه وعبادته، لكن عنده دسيسة سوء. وش الدسيسة؟ عنده الكبر. وشوف الله سبحانه وتعالى يقلبنا لعلمكم، يقلبك في المكاره وفي المشاق، ويقلبك في السراء وفي الضراء وفي السر وفي العلن. انت تطيعه وانت وحدك، انت عصاه في الخلوة، وتطيعه في الجلاء وفي العلانية. كيف يقلبك على جميع الأحوال، وانت مريض وانت غني وانت فقير وانت قوي وانت ضعيف، يقلبك على جميع الأحوال. فمن الناس من يستمرون على وتيرة واحدة. هذا يعطينا يا إخوان إنا مفتقرون إلى الله كلنا. عملك، قال شوف الدعاء هذا مهم: اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبي فاغفر لي. اللهم إن رحمتك أرجى من عملي. الأعرابي دعا بها 3 مرات، قال قل اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبي فاغفر لي. اللهم إن رحمتك أرجى من عملي فارحمني. كررها 3، قال قم فقد غفر الله لك. ترى رحمة الله أرجى من أعمالنا لعلمكم. مهما عملت ما تدري قبل ولا لا، فأرجى شيء رحمة الله أرجى لك من عمله، لكن العمل لا بد تجيبه، واطلب من الله ذلك. ومن هنا يا إخوان إحنا نخاف من سوء الخاتمة ل4 أسباب. أولا القبضتين الأولى، هؤلاء للجنة وهؤلاء للنار. هذا كلام السلف، ترى كانوا يخافون من الأسباب ال4 ذي. قال يا رب أنا في أي القبضتين، يا رب اجعلني من أهل الجنة. هذا الخوف الأول. الثانية الكتابة وأنت باقي في بطن أمك، كتبت سعيد ولا كتبت شقي ما تدري، يا رب اجعلني من السعداء. الثالثة عند الموت، يسمونه هول المطلع، عند آخر لحظة في حياتك يطلع لك ملك الموت، يطلع أمامك ويبشرك، يقول أبشر بما يسرك ولا أبشر بما يسوءك. والله يعافينا ولا يبتلينا، الله يعافينا ولا يبتلينا. ومن هنا أيها الكرام أنا شفت واحد
من المشاهير، عنده كاميرات من فوق راسه والتصوير والميكروفونات، وعنده متابعين ومشاهدين، ناس أعداد كبيرة في كل بلد، وهو يتكلم معهم، وجاء ملك الموت. جاء ملك الموت وهو على الميكروفون والكاميرات، والله أعلم إيش عمله. أنا شفته وهو يقبض، شفته في الصورة وهو يقبضه ملك الموت. أول ما حس بملك الموت قدامه وقف، وكان ينظر له كذا، يقزه كذا ويطالع فيه كذا ويصد بصره، يعني المنظر ما زال له، يطالع فيه كذا ويصد بصره، يطالع كذا، لكن كل شوية يرجع له سبحان الله يا اخوان، ويلف معه كذا، يلف. انا شفته في عدة مشاهد ويلف معه كذا بالشكل هذا الى ان سقط. طبعا يجي فجأة، ترى الجهل والله يطلع قدامك فجأة، انتهى الوقت. رب ارجعون، ما عاد معك. أسأل الله أن يختم لنا بخير. هذه الثالثة. شوفوا الأولى القبضة، والثانية الكتابة في بطن أمك، والثالثة لما يجيك ملك الموت يبشرك، ما تدري ايش يبشرك به. انت تعمل ذا الحين وما انت حاس. ترى في ناس يا جماعة مفرطين ومضيعين الصلوات، مضيعين، وجيت كلمة ما كأنه يسمع إلا نشرة أخبار. يا ابن الحلال الحياة قصيرة، يا ابن الحلال اتق الله في نفسك، ونفسه طايرة. فهذا ما يصحى بعضهم يا اخوان لين يشوف الملك قدامه. والله أعداد كبيرة يا اخوان اللي سقط من مكان ولا مرض ولا شيء، صحيح معافى، منهم من قبض في النوم، منهم من قبض في عمله، منهم من قبض في الشارع، منهم قبض في السيارة. المهم أسأل الله يختم لنا بخير، الله لا يكلنا إلى أنفسنا. الرابعة يوم يصدر الناس أشتاتا، تخاف منها، تقرأها في سورة الزلزلة والناس يقرؤونها كثير. اسمع: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. أنت في أي الفريقين؟ فريق في الجنة، فريق في السعير. ما في حساب الآن، لأن الصدور هنا أنت يا تذهب مع أهل الجنة يا تذهب مع أهل النار، ما معك. يصدر الناس لأن هناك فرز، ينفرز أهل الجنة وأهل النار، كل واحد معه طريق، فأنت تخاف. يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، نتائج أعمالهم، خلاص خذ النتيجة، وهو الآن يا يروح الجنة يا يروح النار. الله يختم لنا بخير. شفتوا كيف حسن الخاتمة مهم جدا؟ لابد إن الإنسان يدعو الله كل يوم في حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك في نهاية هذا الحديث أن تجعل خير أعمارنا أواخرها، نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم أحسن عاقبتنا وعافيتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ثبتنا على هذا الدين حتى الممات. اللهم الهمنا رشدنا. اللهم إنا نسألك أن تثبتنا على الحق حتى نلقاك نحن وإياهم غير خزايا ولا ندامة، ولا مغيرين ولا مبدلين، ولا مفتونين ولا ضالين ولا مضلين. اللهم هب لنا رحمة من عندك تدخلنا بها الجنة، تنجينا بها من النار، وتوجب لنا ولهم بها حسن الخاتمة. هب لنا وإياهم جميعا رحمة من عندك ترفع عنا وعنهم كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. ربنا وتقبل دعاء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله.